بغيت نرجع لخطاب السي بوشارب اللي قال باللي بوتفليقه بعثوا ربي باش يحكم هذه البلاد. السي حمدوس، السي حمدوس، السي حمدوس، خليهم يعيطوا وحده. السي حمدوس تفضل. سي حمدوس خليك. بالله خل برك. كاين خلص الشعب هنا برا، الشعب هنا برا، الشعب موراكم. سي حمدوس، سي حمدوس، سي حمدوس، سي حمدوس، ريح تهدر وحدك، ريح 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 بركة، ريح دوك، ريح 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 ريح، الوقت راهو يمشي، ريح ريح. سي حمدوس من فضلك من فضلك من فضلك، انا راح نقول زوج كلمات برك. انت راك تقول لي باللي انا قلت هذا الكلام، انا ما قلتوش، باش ما تكونش غلط في حسابك برك، وتفضل اهدر. يرجع التوقيت، التوقيت هذاك التوقيت. En tous les cas, سي بوشارب, si vous croyez nous intimider de cette manière, vous n'allez pas réussir. Nous sommes des militants politiques. Nous avons un parcours. Nous ne sommes pas issus de la fraude. سي حمدوس، سي حمدوس، راني نتكلم معاك بكل ادب، قلت لك تفضل اهدر. Donc ça sous-entend بلي انت ويحيى تانيك ربي اللي بعدكم. ها؟ تسمى